موزاييك FM، تبع الموجة. خدمت مع بلطي. صحيح. Loin des yeux. حبيت نرجع معناتها direct titre ثاني، حبيت clin d'œil في بلادي عجل وين نمشي الناس تقول لي انت مغربي، انت جزيري، تونسي. حبيت معناتها نعمل projet مع واحد تونسي و voilà نجحت الغنايه، خرجت عندها 3 semaines. هي ما نجحتش كما يلزم تنجح. صحيح، عجل هبطت في chaîne YouTube نتاعي وماني كي غير بادي انا معناتها عندي ثلاثة غناء برك معناتها الحمد لله. Les deux chansons اي بيلا تشاو، ثاني بالتي، معناتها pour un artiste en lancement صعيب باش واحد يغني مع. عملت اول مليون عندك، اما اسم بالتي في حد ذاته ينجم يجيب لك، بالتي عنده مليون abonnés. Stratégiquement كان حبيت نعمل اكثر vues نصبها في اليوتيوب نتاعو. لا، stratégiquement ما تهبطش وقتها، لانه بلطي وقت اللي انت هبطت بعد بنهار هبط مع دي جي حميده. Oui, non، هذيك معناتها c'est pas مش مشكله، c'est pas un problème. معناتها كان ثم les vues على titre فيه les vues، معناتها حتى تهبطوا نفس نهار زوز ولا كان جيت على page YouTube معناتها اعمل comparaison، هو عنده في اليوتيوب نتاعو plus de 3 millions d'abonnés je crois، ولا 2 مليون 9 ولا 3 مليون 2، حاجة كيما هكا، 3 مليون 2، وعندي انا 30,000 abonnés. باهي، معناتها les vues في ساعة c'est vite choisi باش في ساعة تاخذ les vues. نحن عملنا هكا. اليوم نكتب بلطي نلقاه بلطي مع نايسترو، ندخل نلقى روحي في ال chaîne نتاعك، تعجبني الغنايه نعمل abonné عندك. صحيح، مرحبا بكم الجمهور التونسي. باهي.